شيرز في فيديو جديد اليوم ان شاء الله الدرس ديالنا هو ديال لا موديليزاسيون بين الدروس اللي مهمه بزاف في ليكزامان ريجيونال واللي كنوظفوها بزاف حتى في لافي ديالنا لان هي فاش كنعبروا على الراي ديالنا لا سوبجيكتيفيتي او الذاتيه فاش كتعطي لو بوين دو فيو ديالك سولون موا مون افي جو كروا جو بونس جو تروف دونك سي سا هذه هي لا موديليزاسيون دونك كتموديليزي واحد فراس كتعدلها كتعطيها واحد الذاتيه ديالك واحد توش بيرسونيل ديالك بارابور غادي فراس اوبجيكتيف الجمل الموضوعيه بحال مثلا غادي نقول لك سيت فيل باغ اكزومبل لي غروند فوالا دونك مدينه اللي هي كبيره دونك انا ما كنديرش الراي ديالي انا شخصي موضوعي باسكو فريمون هاد لا فيل لي غروند دونك هادي اوبجيكتيف مي باغ كونطخ فاش كنديروا لا موداليزاسيون دونك انا كندخلوا الراي ديالنا الشخصي وهذا الراي ديالنا الشخصي كيمشي على بلوزيور ماير لانغويستيك مجموعه من الوسائل اللغويه اللي باش كنقدروا نعبروا بها على الموداليزاسيون سوا اول حاجه عندنا لي تيرم اكسبريمون سونتيمون كنعبر على الاحساس ديالي يا اما كنعبر عليه باغ دي فيرب مثلا باغ اكزومبل هاد لا فراز الاولى جو ديتيست لو مونسونج جو ديتيست هو ان فيرب كيعبر على السنتيمون نقدر نقول باغ اكزومبل جيم جو سي با جيم لي جون بور دونك هنايا كنعطي واحد لوبينيون ديالي وكنعطي واحد السنتيمون ديالي ونوتيليزو ان فيرب سواء كتكون ان ادجيكتيف يعني نعت صفه كنوصف شي حاجه بالراي ديالي الشخصي مثلا غادي نقول لك جو تروف سيت في بال دونك انا عطيت فريمون هنايا الراي ديالي في هاد البنت يعني سوبجيكتيفيتي بور موا لي بال مي بور كيكان دوطخ نو سواء ان ادفيرب باغ اكزومبل لا مامون امبراس سون انفون tendrement aussi c'est un adverbe بالفرق بين الادفيرب والادجيكتيف فريمون هذا درس اخر كيلقاو فيه فريمون التلاميذ صعوبه لان الادجيكتيف كنوصفوا اسم باغ كونطخ الادفيرب اون ديكري ان فيرب باغ اكزومبل هنا لا مامون امبراس سون انفون توندرومون لا فاسون يعني الطريقه كومون الا امبراسي سون انفون الا امبراسي افيك توندريس بحنان باغ كونطخ فاش كنوظفوا ادجيكتيف كنوصف اسم باغ اكزومبل غادي نقول إلي جولي دونك شكون لي جولي هاد لا بيرسون مثلا سليم ولا ليلى جولي دونك هنايا ليلى سي تيل كي جولي دونك انا وصفنا لو سوجي ou bien le nom par contre فاش كنهضروا على الادفيرب on décrit des verbes مثلا غادي نقول je parle rapidement دونك انا ماشي انا اللي رابيد la façon de parler الطريقه اللي كنهضر بها سي رابيد سواء كيكونوا النون سواء يكونوا لي زيكسبرسيون سواء دي انترجيكسيون دونك المرحله الاولى كنعبروا على احساس بلي فيرب او بيان لي ادجيكتيف غالبا هنا كنوظفوا بزاف لي فيرب عندنا ثاني حاجه تيرم اكسبريمون اون اوبينيون هذا هو اللي كنوظفوا حنا بزاف في سؤال 19 فاش كيسولونا على بوين دو فيو ديالنا جو بونس كو تو تور مثلا كيقول لكم كو بونسيفو باغ اكزومبل دو كارactère d'Antigone je pense qu'il est une fille obstinée par exemple de devoir divine ou bien je crois qu'au crayon utilise par exemple la violence pour imposer ses lois sur les autres donc voilà donc هنا كنوظفوا les verbes d'opinion par exemple penser croire estimer j'estime je trouve à mon avis etc donc حتى هنا كتدخل عندنا في la modalisation فهاد لي زوبينيون ديالنا سواء كيكونوا ابريسياتيف سواء كيكونوا ديبريسياتيف شنو معنات ابريسياتيف يعني بوزيتيف كنعطيو واحد الجوجمون اللي هي فالوريزون ولا فافورابل يعني مدح يعني كنعطي صفه اللي هي ايجابيه بحال مثلا جو سوي كونطون جيم بوكو سو فيلم جو تروف لو كومبورتمون دي سمين ريزونابل دون سي باساج دونك انا كنعطي واحد الجوجمون اللي هي ابريسياتيف وعندنا سواء كنعطيو جوجمون اللي هي ديبريسياتيف ou la dévalorisant ou bien défavorable. Maintenant, Rangou, j'ai trouvé ce livre ennuyeux. Non, j'ai trouvé ce film, ce livre ennuyeux, par exemple. Par exemple, je trouve l'attitude d'Antigone dans ce passage et arrogant, par exemple. يعني هنايا كنحاولوا كنعطيو لو بوين دو فيو ديالنا اللي كيكون سوا فافورابل سوا ديفافورابل وحنا باقيين في لا موداليزاسيون وكنعبروا كذلك على موداليزاسيون بلي فيرب مودو اللي كيفرضوا على الانفينيتيف بيان سور من بعدهم مثلا لو فيرب دوفوار يجب بوفوار تستطيع فولوار تريد فالوار il faut mieux مثلا sembler paraître etc le coupable هو le verbe devoir ها هو le coupable pardon doit être jugé condamné donc انا obligation حيت وظفت le verbe devoir او لا pouvoir يعني تستطيع tu peux تقدر résoudre ce problème sans aucune difficulté دونك هنايا لا موداليتي لحقاش وظفت انا اصلا لي فيرب مودو اللي هما هادو اللي هنا devoir pouvoir vouloir falloir sembler paraître etc
soit كنعبّروا على la certitude ou bien l'incertitude donc la certitude ou l'incertitude اليقين وعدم اليقين أولا الشك مثلًا غادي نقول في هاد la phrase هنا nous ne sommes pas certains que ولا nous doutons que cette affaire puisse aboutir يعني حنا متأكدينش فريمون بلي هاد القضية غادي تمشي jusqu'au bout ولا il est possible il se peut qu'il pleuve تقدر مثلًا غنقولوا تمطر ولا غنقولوا il se peut que le professeur absente demain par exemple donc هنا كنعبّروا على اليقين وعدم اليقين مثلا غادي voilà c'est tout donc les phrases soit كنوظفوا des phrases exclamatives interrogatives ou impératives par exemple tu me prends pour un imbécile par exemple كاين بزاف ديال les phrases اللي وظفاتهم هنايا par exemple la nourrice اللي فيهم des phrases exclamatives et interrogatives وهي كتادريسي في الديالوج ديالها الانتيغون qu'est-ce qu'il mange ton ami ou bien agissez au lieu de vous plaindre donc هنايا des types de phrases حتى هما كيدخلوا عندنا في la modalité حيت لا فاصون باش انا كنسولك ماشي لا فاصون اللي غنسولك بها شخص اخر والاكسكلاماتيف يعني كنستغرب اولا كنعبر على سوربريز اولا لوتونمون والاندهاش من شي حاجه دونك الحاجه اللي غدهشني ولا غديري الاستغراب ديالي ممكن ما غديرهاش لشخص اخر وبيان سور لي فيغور دو ستيل حتى هما على الاساس لانهم اصلا فيهم الذاتيه ديالنا 100% باغ اكزومبل لا كومباريزون لا ميتافور لانتي فراز فحال مثلا لا فراز كيلا دي لا ريبليك كيلا دي لا نوريس فوالا سي دو بو سو دو بيان فوالا توا لا في دون روا يعني البنت ديال الملك اللي كتجي فواحد لور لي اسي تارديف ce n'est pas malin ce que tu as fait ce n'est pas malin donc هنا لا ليتود كيف ما كتعرفوا ليتود لا بلوبار ديال لي فراز ليتود كنلقاو فيهم parfois ne pas اللي كتعبر على لو سونس كونترير باش كنديمينيي واحد لا فالور ديال واحد لا بيرسون ce n'est pas malin ce que tu as fait ça veut dire tu es stupide ou bien je te dire je ne déteste pas ما كنكرهك ça veut dire je t'aime et ما كنقولش لك ديك la façon directe ou bien la comparaison comme vous le connaissez tous ou là l'antiphrase c'est de beau travail ça يعني شي travail ماشي تلهيه او لا غنقول شي واحد bon tu as eu 0 maths c'est très beau c'est un très bon travail donc هنا السخريه جيسبر على انه يكون واضح لكم ان بو لا موداليزاسيون التلاميذ ما تنساوش لا موداليزاسيون يعني الذاتيه يعني كنعطيو راينا الشخصي كخلاصه لهذا الشيء اللي شفنا راينا الشخصي باش كنعبروا عليه بلا موداليزاسيون كنستعملوا بزاف ديال لي مويان لينغويستيك سواء كيكونوا افعال جو دو تيست جيم سواء كيكونوا عندنا لي فيرب ديال لي زوبينيون بحال جو بونس جو كروا جو تروف ا مون افي سواء هاد لي تيرم اللي كنعبروا عليهم سواء كيكونوا ابريسياتيف يعني ايجابيه je suis content j'aime par exemple j'apprécie j'adore donc هادو appréciatif سواء كيكونوا négatif je regrette ou bien par exemple بحال كيف ما المثال اللي شفنا هنايا وسواء les verbes modaux pouvoir devoir etc وسواء كيكونوا كنعبروا على la certitude اليقين je suis sûr que cette information va être propagée dans toute la ville سواء كتكون l'incertitude عدم اليقين واحد الفكره ولا كيكون عندنا les phrases bien sûr exclamative الجمله ديال التعجب اللي كتسالي عندي بوين ديكسكلاماسيون اللي كتعبر على الاندهاش والمفاجاه وسواء لي فراز انتروغاتيف اللي كنتسائلوا فيهم كنطلبوا فيهم واحد المعلومه وبارفو حتى هاد لي فراز انتروغاتيف ما كنتسناش منهم جواب بحال مثلا كو سوراتيل مون بونور اللي قالتها اونتيغون اللي كيدخلوا عندنا في لي فوس كيسيون دي كيسيون ريتوريك اللي ما كنتهضرش منهم جواب من الطرف الاخر سواء كيكونوا امبيراتيف يعني كنعطي سواء امر بحال مثلا اجيسي او ليو دو فو بلاندر تحرك عوض ما انك تبدا تدمر دونك هنا سي ان اوردر امر ودائما لامبيراتيف باش تحاول تميزو بينه وبين الجمل الاخرى دائما لامبيراتيف واحد لا فراز اللي كتبدا لنا بالفيرب سون سوجي كيف ما نتوما عارفين في اللغه الفرنسيه البنيه ديالها السليمه انا دائما كنبداو السوجي بلس لو فيرب ها هو السوجي تو بلس لو فيرب مني انا كنجيو كنلقى واحد الجمله اوتوماتيكمون باديه عندي بلو فيرب وكنلقى الغياب تام لشي سوجي دونك راها كتسمى فراز اللي هي امبيراتيف فهاد الحاله سواء كتعطي هذيك لا فراز امبيراتيف ان اوردر سواء كنعطيو كونساي وبيان سور لي فيغور دو ستيل هما الاكثر اللي داخلين في هذا الاطار ديال الذاتيه حيت كيتسموا لي فيغور ريتوريك يعني اللي كيعطيو واحد لا بوتي واحد لو تكست علاش حيت كندخل فيه الذاتيه ديالي والاجمل من ذلك اصلا لي بويم يعني نورمالمون القصائد الشعريه الفرنسيه في الدرجه الاولى كتوظف لي فيغور دو ستيل اللي هما المحسنات البديهيه Donc, je vous mets à l'exercice, relève dans les phrases les sentiments qui sont exprimés en précisant leur nature. Maintenant, je suis indigné par son comportement, il est scandaleux. كي غنلقى جمله صعيبه سورتو كيكون عندكم الابهام في الفهم ديال الكلمات جو سوي انديني يعني بحال حسيت بالادلال جو سوي انديني يعني انا تدللت بالتصرف ديالو لي سكوندالو يعني شي حاجه اللي مريعه
دونك هنا شمن احساس كنعبروا عليه في هاد لا فراز هنا سي لاندينياسيون اصلا جات من هاد لو فيرب ديال اندينيي يعني لاندينياسيون الادلال الجمله الثانيه elle est déçue d'avoir tout raté elle est déçue يعني تحبط انه ضيع كل شيء دونك déçu هنا غادي نجيب لو نون ديالو اللي هو لا ديسيبسيون دونك هاد لا فراز كتعبر على الاحباط يعني سهل يعني لاحظتوا كنخرجها فقط هنا من هاد لو فيرب نو سوم من هاد لادجيكتيف باردون هنا نو سوم توس فيير دو طون اكسبلوا حنا كنا فخورين بالاكسبلوا ديالك والاكسبلواتاسيون ديالك اولا شي حاجه كنتي لي شي حاجه اكتشفتيها دونك فيير دونك هنا كنعبروا على الاحساس ديال لا فيرتي On apprenant cette nouvelle, il a sauté de joie. Donc, ملي عرفنا هذا الخبر voilà يعني فرحنا بزاف. Donc هنا qu'est-ce qu'il explique Donc هنا oui donc هنا c'est la joie déjà عندي هنايا la joie السعادة ah c'est formidable ah bon il a dit ça donc ah c'est formidable donc هنا رائع يعني هنا la surprise يعني تفاجئنا بهاد la phrase نمشيو التمرين الثاني pour chaque énoncé dis sur quoi porte le jugement donc انا نقدروا يعطونا واحد الجدول جو بونس خدمتو فحال هكا في الكوليج كانوا كتعطيكم واحد الجدول وكيقول لكم مثلا شنو هو الجوجمون اللي تعطات لنا نوعيه ديال الحكم واش داك الحكم هو فافورابل ولا ديفافورابل وشنو هو الموين ايتيليزي يعني الا بقيتو عاقلين ماشي هو نيت لا موداليزاسيون مي درتو بطريقه اخرى في 3 اني كوليج سورتو الناس عندهم بروغرام ديال باسخيل باركور باردون كان كتعطى هاد لا كيسيون كيقول لكم باغ اكزومبل اللي كيكون عنده علاقه بال فوالا دونك ما ندخل في هاد لي ديتاي دونك هنا cette maison est vieille pardon est mal aérée cette maison est vieille et mal aérée donc هنا عطينا جوجمون اللي هي défavorable bien sûr حكم اللي هو سلبي ان هاد لا ميزون قلنا فيي قديمه ايمال ايغي ما هوياش مزيان دونك شنو هو لو موين ايتيليزي دونك هنايا لو موين ايتيليزي دونك هنا عندنا سي ان ادجيكتيف voilà la marche pardon est un sport parfait la marche est un sport parfait دونك هنهضر على لا مارش الرياضه ديال المشي وعباره عن الرياضه اللي هي رائعه دونك انا اكيد عطيت واحد الجوجمون اللي هي فافورابل وشنو هي الوسيله اللي استعملت هنا parfait donc c'est un adjectif. Remplace ces expressions soulignées par des verbes d'opinion. مثلا, à mon avis, le cas de cet enfant n'est pas grave. عقلوا شنو كنا قلنا على les verbes d'opinion. Donc, les verbes d'opinion, pardon, je vais corriger cette phrase-là. Donc, les verbes d'opinion, donc, par exemple, je pense, je trouve, à mon avis, selon... Pardon. Donc, à mon avis, le cas de cet enfant n'est pas grave. Donc, je pense, le cas de cet enfant n'est pas grave. Je trouve, le cas de cet enfant n'est pas grave. Selon les spécialistes, la Terre se réchauffe. Selon les spécialistes, je pense que la Terre se réchauffe. Donc, selon les spécialistes, selon moi. Donc, l'expression par un verbe d'opinion. Voilà, donc c'est tout donc, concernant la modalisation. Donc, si vous avez des questions concernant le cours, ou bien vous voulez plus d'exercices, n'hésitez pas à mettre des commentaires. Au revoir.